السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شباب سنة تانية ثانوي تمريض، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم اخوكم حسن حمدي في فيديو جديد في مادة تمريض صحة المجتمع، وده الفيديو الرابع بإذن الله. صلى على النبي. نبدأ بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. فكرك لو لسه ما اشتركتش في كورس نرسونا، العرض لسه متاح، أو لو هو لسه مش متاح ممكن تسأل برضو، ولو مش هتقدر تدفع المبلغ هنعمل معاك الواجب. صلى على النبي ونبدأ بسم الله. أول حاجة هناخد النهاردة بإذن الله العوامل الأساسية اللي بتوصلك لصحة كويسة، من صحة بقى، من ممارسة رياضية، من رابط عائلية، من زواج، والحاجات دي هتعجبكم قوي. صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. أول حاجة بيقول لي the basic factors to reach a good health، العوامل الأساسية عشان توصل لصحة جيدة. بيقول لي في الأول it's well known، من المعروف جيدا that there are certain habits، في عادات محددة، تمام، that are consistent among people. يعني ايه consistent among people؟ عادات اللي معينة محددة بتكون متكررة بين الناس الناجحين اللي هم ايه successful، وكذلك happy السعداء، وكذلك productive المنتجين. يبقى الناس successful والhappy والproductive عندهم certain habits مميزة وخاصة بيهم، and who often subsequently tend to live longer، وكذلك الناس اللي غالبا بيعيشوا فترة أطول، اللي دولت غالبا بيقلوا عادات معينة. صلى على النبي صلى الله عليه وسلم. all of which، كل ده اللي are a lot easier، كل ده أسهل to adopt and practice than you might think. العادات دي كلها أسهل مما تتوقع وأسهل مما تظن، فإحنا اللي عندنا مشكلات في الحواجز اللي إحنا حاطينها. قال لي the following are factors that make up a healthy lifestyle. العوامل ديت قال لي هي اللي بتعمل لك healthy lifestyle، نمط حياة صحي. أول حاجة معانا الفيزيكال اكتيفيتي، النشاط البدني والفتنس واللياقة. تاني حاجة معانا إن شاء الله close ties، ومع الفاميلي، يبقى الروابط الأسرية، تمام، القريب. قال لي maintaining a healthy diet، الأكل الصحي، جميل جدا. معانا ايه تاني؟ قال لي معايا getting enough sleep، النوم الكافي. معانا keep stress to a minimum، تحاول تقلل من الستريس والضغط والتوتر. السكس والانتماسي اللي هو الزواج يا راجل يا محترم. صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. أول حاجة الفيزيكال اكتيفيتي and fitness، النشاط البدني واللياقة. مش بس not only doing exercising and staying active help keep your body healthy، ممارسة الرياضة وكذلك ان انت تبقى نشيط مش بس بيساعد جسمك body healthy يبقى كويس، especially خاصة your heart، قلبك، and cardiovascular system والجهاز القلبي الوعائي. قال لي ولكن it's also beneficial to your mental health، وكذلك للصحة العقلية أيضا. تمام جدا. يبقى هو مش بس ممارسة الرياضة كويسة لجسمي، لا ده كمان كويسة للصحة العقلية والنشاط الذهني. طيب الكلوز تايز، الروابط الوثيقة والعميقة والقريبة من العائلة، مع العائلة. forming and maintaining close and substantive relationships، علاقات وثيقة وسبستانتيف جوهرية with your family members، مع أعضاء العائلة، can contribute to your health، تؤثر على الصحة by giving you a sense of safety and stability، يديك إحساس بالأمان وكذلك الاستقرار. يبقى قال لي لحد دلوقتي معانا الفيزيكال اكتيفيتي والفتنس، وكذلك الكلوز تايز with family، الروابط اللي مع العائلة. ايه تاني؟ قال لي الهيلثي دايت، لا شك فيه ان هو مفيد طبعا للصحة. فقال لي eating foods، أكل الأطعمة that promote physiological well-being، اللي بتعزز صحتك الجسدية أو الفسيولوجية، will simply make you feel better، هتخليك تحس بإحساس أفضل، which in turn والذي بدوره make you happy، يجعلك سعيد more often than depressed، يبقى أكتر مما تكون مكتئب. ده الأكل الصحي، الخضار بقى، البروتين والكلام ده كله. ما تبقاش كل يوم يا حمادة عمال
تاكل لي سكر ومعجنات ومش عارف ايه، وبتقولي في الاخر انا لا تخين ولا بتلعب رياضة ولا اي حاجة وكمان مش جالك نفس المذاكرة. مع لازم ما يجيلكش نفس المذاكرة وقاعد على التليفون طول اليوم، مينفعش. صلى على النبي. قال لي getting enough sleep يعني الحصول على نوم كافي. It's proven من المثبت that getting the right amount of high quality و restful sleep، من المثبت ان الحصول على الكمية الصحيحة الكافية من الهاي كواليتي نوم بجودة عالية والريستفول والمريح سليب. ايه المريح والجودة عالية ده؟ يعني انت تكون قاعد في مكان، نايم في مكان هادئ، نكون نايم بالليل يا حمادة، بالليل. تمام، نايم بالليل ليه؟ علشان هرمون الميلاتونين بتاع النوم يفرز بالليل، فعايزين يبقى فيه الدورة. وجعلنا الليلة لباسا وجعلنا النهار معاشا. والريستفول المريح بقى ما تمسكش التليفون قبل ما تنام، متعرضش للضوء الأزرق قبل ما تنام. تمام جدا. at the appropriate intervals في أوقات المناسبة has measurable and direct impact، له تأثير مباشر وقابل للقياس، احنا قادرين نشوفه on your health و happiness، على صحتك وسعادتك. تلاقي الناس اللي بتصحى بدري أو معظم الناس الناجحين يصحوا الساعة 5 و6 حتى لو هما مش مسلمين بعد الفجر، في وقت الفجر. فأنت اصحى بدري ونام بدري، واللي انت تعمله بالليل اعمله بالنهار. مش لازم تخلي وقتك ومذاكرتك كلها بالليل. لعلمك الرسول صلى الله عليه وسلم قال اللهم بارك لأمتي في بكورها، فدعوة النبي صلى الله عليه وسلم عشان تحل عليك لازم أن تكون صاحي الصبح. عمل الصبح غير عمل بالليل إطلاقا. تمام، معلش بقى سرحنا معاكم شوية. keep stress to a minimum، ان انت تحاول تقلل من التوتر. excess stress، قل التوتر الزائد causes chronic damage، ضرر مزمن to every part of us، لكل جزء مننا physically mentally، جسديا وعقليا. يبقى التوتر له ضرر مزمن علينا، هيضرنا اكتر ما هينفعنا. so finding ways، لذلك ان انت تجد طرق to avoid and alleviate stress، ان انت تتجنب الاسترس و alleviate تحاول تخفف منه is crucial، يعني حرج، يعني حاجة ضرورية جدا. تمام to participate in a healthy lifestyle، عشان تشارك في لايف ستايل صحي، نمط حياة صحي. طيب a sexual intimacy. طيب قال لي ان انت راجل يا محترم يا شيخ حمادة، لما تبقى متزوج روح وري الحاج، قول له انت دخلتني تمريض والحمد لله احنا درسنا النهاردة ازاي تعيش لايف ستايل نمط حياة صحي، وخدنا رقم 6 اللي هي تتزوج. نعم being engaged، ان انت تبقى منخرط في علاقة healthy romantic relationship، علاقة رومانسية with another person، مع شخص آخر important contributor، يعني بيساهم بشكل كويس جدا to your happiness و mental well-being. قول له عايز نجيب امتياز زوجوني، قول له علشان قول له على الكلمة دي mental health والhappiness، السعادة والصحة العقلية. بالظبط كده أجل سيدي. صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. diversify your hobbies، نوع هواياتك. البيبول اللي الناس only watch television، اللي بيشاهدوا التلفزيون بس، والسيرف ذا انترنت، بيبحثوا على الانترنت ويتصفحوا الانترنت بس، دول كل يومهم in their spare time، في وقت فراغهم do get sicker، يمرضون أكثر more often than people who have variety of activities، اللي عندهم تنوع في الأنشطة that they participate in، اللي بيشاركوا فيها، زي reading والwriting والpainting والhiking، زي القراءة والكتابة والرسم والهايكنج، التنزه والمشي. فالناس اللي قاعدة طول قدام الشاشة، اللي قاعدة تتصفح، قاعد خامل ما بيحركش جسمه، مفيش دورة دموية تتحرك، قاعد كسول، معرض للسمنة، معرض للاكتئاب لا، في اختلاف. diversify your hobbies. طيب maintain a healthy social life، حافظ لي على حالة اجتماعية كويس. of course بالطبع it's natural for some people، من الطبيعي لناس معينة
to be introverted إن هم يكونوا انطوائيين and others بيكونوا extroverted يعني منفتحين اجتماعيين. ومع ذلك however being an extreme recluse إن أنت تكون منعزل بشكل extreme بشكل مفرط and not having any kind of social life can be damaging to your happiness ممكن يكون مدمر لصحتك. يبقى طبيعي انت ممكن تكون انطوائي ممكن تكون منفتح بس الاكستريم من ده او ده مشكلة ليك. الاكستريم من الهابينس الاكستريم من الريكليوز من الانعزال غلط. الاكستريم من الاكستروفيرتد برضو غلط. تمام جدا. قال لي ايه تاني؟ قال لي having and maintaining friendships ان انت تبقى عندك الصداقات وتحافظ على الصداقات بخارج بيئة العمل and family والأسرة is really important part جزء مهم جدا ان هو means اللي هو ايه والذي يعني to maintain a healthy lifestyle نمط حياة صحي. فبالتالي لما يبقى في صداقات هيبقى في اجتماعات على طول يبقى في بعد عن ايه بقى يا محترم؟ عن التي في والإنترنت. طيب قال لي tobacco no tobacco this concept هذا المفهوم is obvious واضح للناس لنا كلنا for reasons بالأسباب بتاعته كمان we are all well aware of احنا واعيين بيها by now الآن. there is no room for cigarettes لا مجال ولا مكان ولا أي حاجة للسيجار or other carcinogenic tobacco products. لا ده أنا بشرب شيشة يا راجل يا محترم شيشة يعني الحلال والباقي حرام كله لا مجال no room for cigarettes or other carcinogenic tobacco products ولا أي مجال لأي منتجات للتوباكو الكارسينوجينيك يعني مسرطنة. تمام. in a healthy lifestyle regimen في نظام حياة صحي ونمط حياة صحي. تمام. سريعا كده احنا خدنا ايه النهاردة؟ خدنا basic factors to reach a good health عشان توصل لنمط حياة صحي. طيب صحة جيدة. قال لي أول حاجة الفيزيكال اكتيفيتي والفتنس النشاط واللياقة الكلوز تايز with families الروابط العائلية الكويسة المينتينين healthy diet نظام الأكل الكويس وكذلك getting enough sleep نوم الكفاية وكذلك stress يبقى minimum يبقى في أدنى مستوياته كذلك الانتماسي والسكس يعني إيه للزواج وكذلك اللي diversify your hobbies تنوع لهواياتك ومmaintain a healthy life أو social life يعني الحياة الاجتماعية الكويسة وكذلك التوباكو امتنع عنه. كان معكم أخوكم حسن حمدي في كورس نرسونا. تقدروا دلوقتي تشتركوا في الكورس بعرض مميز جدا. تتواصل مع الدعم في وصف الفيديو. ما تنساش تصلي على النبي صلى الله عليه وسلم واللايك والسبسكرايب والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.